هذا الروز درتو بالخضره ومن بعديها درتو بال fromage râpé. قالكم بلي سيو، قالكم بلي سلام. دروك درت حبه تاع بصل قطعتها وخليتها تتقلى، مكعب تاع جامبو، درت مغرفه تاع طماطيس، ودروك المرق. صافي زوج الصوله تاع الثوم، وندير معاهم عود تاع قرفه، وندير معاهم حتى هو ندير معاهم الرند. الخضرة غادي ندير زوج حبات تاع courgette، وحده باذنجان ووحده تاع زروديه، هادو غادي نقليهم. دوك نحكم الروز، ندير كاس تاع روز هكذا، غادي نضيف عليه كاس، غادي نضيف عليه الماء سخون ونخليه في وسطه، يعني نخليه فيه. هذه سلطة بالزروديه مسلطه، زروديه بصل وخيار وطماطيس. زروديه غليتها ومن بعدها قطعتها قطع صغار، ودرت معاها بصل ودرت معاها طماطيس ودرت معاها بصل ودرت معاها خيار. دروك راني نقلي فيها هاد الخضرة، راني نقلي فيها اللي قطعتها ملحتها، ودروك راني نقلي فيها. دروك الخضرة صافي راني قليتها، والروز رميته وبعديها اختر طايب. دوك طيب دوك نضيف فوقه الخضرة هذيك اللي قليتها، دوك نضيفها هنا، دوك نضيفها هنايا، ومن بعدها درت فوق الوجه تاعو الفرماج. نقول لكم بلي سيو ولا سيتو تاكلوا بصحة، نقول لكم بلي سلام. هذا الروز درتو بالخضره ودرتو حتى هو بالفرماج. نقول لكم بلي سلام.